السلام عليكم. اسمي جاويد أنا في كشمير. السلام عليكم. اسمي جاويد. أسكن في قارب هنا على ضفة بحيرة دال التي تمتد في قلب سرينغار عاصمة كشمير. قبل 24 عاما أبصرت عيناي النور لأجد نفسي في هذه الأرض التي يقال أنها تبدو وكأنها قطعة من السماء. هذه الجنة التي تشاهدونها الآن هي موطني. في هذه الأرض لا حديث لنا سوى أحاديث الحرية، ورغم أني لم أذق طعم الحرية التي أعشقها كما يعشقها قومي، إلا أن نشأتي هنا على مشاهد الأسلحة وبين الأسلاك الشائكة أطلقت مخيلتي لأرسم صورة هذا الوطن، وأنتزع منه تلك المشاهد في كل الرسومات والخيالات ليظهر رائعا بهيا أبيا دون تلك المنغصات التي أفسدت جماله. الأمور الحياتية التي تمارسها الشعوب الأخرى كل يوم قد تكون ممنوعة هنا. التجمع في المقاهي مثلا، حضور المباريات، التجمهر في المناسبات الدينية والاجتماعية، كل ذلك إما أن يكون ممنوعا أو أن يتاح، ولكن تحت مراقبة الجنود المسلحين. اليوم هو 10 من ذي الحجة، عيد الأضحى المبارك. في هذه الحدائق نحب أن نقضي أعيادنا. هنا نسترجع مجدا تليدا لسلاطين عظام سادوا هذه الأرض يوما. حدائق المغول كانت المكان المحبب للسلاطين المغول في فصول الصيف إبان حكمهم للهند، وهي المكان المحبب لنا اليوم. هذه سونامارغ، لا يحلو التنزه فيها إلا على ظهور الخيل والبغال. سهول ووديان تشقها الأنهار وجداول الماء، وربما زين قمم الجبال شيء من بقايا الثلوج. إن زرت سونامارغ يوما فلا تبخل على نفسك برشفة من الشاي الكشميري في هذه الأجواء الباردة، وامنح نفسك فرصة اللهو في جداول الماء كما يفعل الصغار. انتعاش ينسيك كبد الحياة وضنك العيش. من سونامارغ إلى غولمارغ. ليس في غولمارغ شيء يستحق الزيارة في هذا الموسم، هذا بالإضافة إلى طول الطريق ووعورته وانتشار الجنود وازدياد أعدادهم كلما اقتربنا منها. تقع غولمارغ بالقرب من الحدود الباكستانية على بعد نحو 50 كيلومترا من سرينغار، وترتفع قمم الجبال فيها إلى أكثر من 2500 متر في السماء على سفوح الهيمالايا. نعم، لا شيء يستحق الزيارة الآن، ولكنها في الشتاء تصبح وجهة مفضلة لمحبي التزلج من كل أنحاء العالم. هذا النهر لن يفارقك منذ لحظة دخولك إلى بالغام وحتى انتهاء زيارتك إليها. يسمونه نهر ليدر. إذا كانت سرينغار هي العاصمة، فإن بالغام هي القلب، أو الروح والعين، سمها ما شئت. هي جنة تجري تحتها الأنهار بمعنى الوصف تماما. فيها الخضرة والماء، فيها الخيرات والثمار، التفاح الذي تجذبك رائحته إليه عنوة، الزعفران، التين، الجوز واللوز وأنواع لا تحصى من الزهور، والأشجار التي تشكل مصدرا لأجود الأخشاب على الإطلاق. كل ذلك يصحبه خرير الماء الجاري يعزف أعذب الألحان في كل مكان. هذه كشمير، أحببتها دوما، وسأربي على حبها أبنائي كما يفعل الجميع هنا. لا يزال يعكر صفونا هنا واقع سياسي مرير، واحتلال مستمر منذ أكثر من 70 عاما، وتعد على الحريات، وقيود على كل شيء. ورغم كل ذلك فهي على قدر من الجمال لم يخفى عليكم، وسيكتمل ذلك الجمال يوما ما دامت الحرية تنبض فينا مع كل نبضة قلب.